السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحاباتي، حباباتي، صحاباتي، وحنا بعضياتنا صحابات المغربيات. ويلي الخوينزه، كنقولوا ويلي الخوينزه، ويلي ويلي، كنبقاو نضحكوا مع بعضياتنا. دابا غنبقاو نضحكوا عادي مع بعضياتنا. البنات، هاد النهار جبت لكم واحد الموضوع بالنسبة لي انا كيستفزني، ماشي كيستفزني، ما تعجبنيش في البنات. بالنسبة ليا غلط كيديروه، غلط في حياتهم، يقدروا يخرج لهم على حياتهم، يقدروا يندموا من بعد، يقدروا ما بزاف د الحوايج، اللي هو التصنع. ولكن قبل ما ندخل في هذا الموضوع هذا، بغيت نهضر على شي نقاط حط يعني شفتهم في les commentaires، كومونطاو ليا شي بنات، ما عرفتش واش بنات ولا دراري، المهم ما عرفتش. بغيت نتطرق ليهم باش ما نعاودوش كل مرة نهضروا في نفس الموضوع. لا لا ولا هو ولا لا ولا ولا هو. عرفتي بنات، كنهضر دابا كتلقاوني كنهضر بحال هكا عيانه، حيت بصح عيانه ديال بصح، وحق الله ما عيانه ديال بصح. يعني راه كان شادني عاد دابا السخفه وقلبي تيضرب تيضرب تيضرب، حتى حسيت براسي مزيان عاد صورت الفيديو. علاش؟ حيت عندي واحد الوقيت، عندي هاد الوقيت يعني ديال الفراغ، كنتسناو يوصل الوقت باش نخرج ولادي من المدرسه، وما عندي من يعني عندي وقيت هاد الوقت، يعني كيفاش نقولوا ليه، وقت خاوي، وقت خاوي هكاك. المهم البنات، اول نقطة البنات، بالنسبة للربيب اللي صورت معايا او ولد راجلي، عنده امه، عايش مع امه، ما عايش معايا انايا، وتيجي عندي مرة في شحال. وكاين شي بنات، مش ما هذا ما سميتوش انتقاد ولا سبوني ولا عايروني، non، هذا كنسميه الراي ديالهم شخصي. اللي قالوا لي، شي قال لي درتيه baby-sitter، اللي هو بحال درتي ليه بحال الحضانه، بحال انا قابل لك ولادك. وشي قال لي حرام عليك درتي فيه بحال هكاك، واش بغي مرت باك دير لك بحال هكاك. اول حاجه، انا ما كنديرش الحضانة لولد راجلي، اقسم بالله العلي العظيم. بعد ما راجل كيقول ليه سي سي هز خوك، كنقول ليه لا، جاي عندنا يشوفنا، ما جاش مشى يقابلوا خوتو، وربي شاهد عليا. وماشي كنبرر لكم ولا، انما غير ان بعض الظن اثم، يعني بلا ما تظنوا راه تاخذوا غير اثم، يعني من الان انا بغيت نحيد منكم داك الاثم، وربي شاهد عليا، ما يعني راه ما غنديوهاش بر. الله يهدينا، الله يهدينا. هذه من جهة ديال انني ضحكت عليه وانني نقدر نمرضو نفسيا، وانه البنات، كل واحد بحال مثلا انت عندك ولدك ولا ولد خالتك ولا بنت خالتك ولا كتعرفيه كي داير داك الطفل. انا عارفه هذا الولد هذا، عارفه العلاقة ديالي انا وياه، واحد العلاقة ما نقدرش نوصفها لكم، ماشي علاقة ديال مرت باه، ما كايناش والله البنات ما كاينه. انا ويا انا مع ربيبي دايرة بحال amie ديالو، اقسم بالله البنات تيعاود لي شي حوايج ما تيعاودهم لا مو ولا لباه، تعاودهم لي انايا. حيت علاش؟ حيت ماشي كبيرة عليه في السن، و يعني ماشي كبيرة تبارك الله، راه قربت كملت 28 عام، وانما هو تبارك الله عنده 13 عام. يعني ماشي، يعني نقول لكم انا عندي واحد الفكرة، ملي كنبغي نهضر مع شي طفل كنرجع ليامات ديال الطفوله، كنحاول نتعامل معاه بالسن ديالو. انا هكا دايرة، عندي هاد الفطرة من عند الله، كي كنعرف نتعامل مع الدراري الصغار هكاك من عند الله، تنعرف كيفاش ندير مع الدراري الصغار. يعني هاد البنات، يعني انا كون عارفه هاد الدري انا غادي نضرو بهاد الهضرة هادي البنات، ما كنتش غادي ندير ليه هاد المقلب هذا. وإلا ركزتوا في الفيديو، راه ملي قلت لي لا ما تجيش عندنا وهذا، راه شي كيضحك، ما تسوقش لي الهضرة اصلا، حيت عارف مستحيل. وانتم ان شاء الله باقي غتشوفوا معايا في الفيديوهات وغادي تاكدوا راسكم وغتحيدوا ديك الهضرة اللي قلتو، ما غتظنوهاش فيا، ماشي غتحيدوا، ما غتظنوش، غتحيدوا داك الظن اللي ظنيتو فيا، والله قسم ظنيتو فيا خايب اقسم بالله. هذه à part، هذه من جهة اخرى. اكثر comment اللي ضرني واللي جاوبته خايب وقلت ليه حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وعاودتها قلت ليه ما نسمح لك الى يوم الدين، ما نسمح لك في الدنيا والاخرة. تيقول لي عندك يعجبك، ما عرفت هذا بان لي دري، حيت قال لي لا يعجبك اللي تقرني فيه، لا ما عرفت كيفاش. عيب. شد المستوى خويا، حشومه عليك والله حتى حشومه عليك. واش عارف شنو قلتي؟ واش مستوعب شنو هاد الهضرة اللي قلت؟ تخيلوا معايا البنات شي واحد يظن فيكم يقول لكم، ماشي تظن، هذا راه اتهام خطير. هذا شي واحد يقول لك هاد الهضرة، هذا قذف المحصنات اخويا ولا اختي، ما عرفتش تكون البنت دايرة بسنيه ديال الدري، راه حشومه، عيب، حرام عليك، اقسم بالله حتى حرام عليك، حشومه كاع ديك الهضرة. والله القسم الا دابا انايا تحديت نفسي باش نحط لي في نحطو في نقولوا في الفيديو، حشومه ديك الهضرة تقال، عيب وعيب والله تعيب. سيتي نقولها دابا كنخرجها من اعماق قلبي، والله اخويا تعيب عليك، اقسم بالله تعيب عليك، حشومه. تخيلي كنقولها وكنعاود نقول عيب، حيت vraiment ما قنعاني، ما بردتش لي قلبي كيفاش. ماشي جرحتيني، ما عندك ما تجرحني، حيت انت واخد اثم كبير بديك الهضره. واش عارف شنو قلتي؟ واش عارف اسمي واخد؟ واش عارف شنو واخد؟ خايب. ما غنزيدش نهضر مازال في هذه النقطة هذه، حيت vraiment خايبة بزاف، خايبة حتى المعاوده، ما خايبة والله. ومادام درت القناة في يوتيوب، ومادام كنبان في يوتيوب، ومادام كندير فيديو في يوتيوب، الا وخصني نتحمل هاد الكومونتيرات. ولكن انا تنقول لك هاد الهضرة هذه اخويا ولا اختي، كنقول لك هاد الهضرة غير باش ما تاخذش الاثم، غير باش ما تزيدش. الا كان عندك شي ذنوب بركة الذنوب اللي عليك، ما تزيدش الذنوب ديالي انايا، واقسم بالله. والله يسمح لكم والله يسمح لي حتى انا. هذا ما غنقول على ولدي. المهم انا شرحت القضية ديال سو بلا ما نحس قلت عليه ولدي بلا ما نحس. هذا انا صافي ساليت القضية ديال ربيبي بلا ما نزيد نهضر فيه مازال بزاف. قلت لكم هو ما عايش معايا، عايش مع امه، تنشوفو مرة في شحال. يعني انت باش تقولوا لي لا ما درتيش معاه مزيان ولا non، انا كيجي معايا مرة في شحال. تخيل معكم كيجي معكم ضيف، ما تهلاوش فيه ضيف، ما يمكنش شكل. راه كيجي عندي ضيف ديك النهار وتيمشي مسكين في حالاته، كيبقى عندي يومين كاع تيمشي في حالاته. بلا ما نزيد نهضر في هذا الموضوع هذا. في البنات اللي نصحوني على هذه البنات ما نقدرش نحيدها، حيت déjà ماما خوات ليا لتحت وما عنديش الهبطه فين طابط، وحرام عليكم، اي بحال وليدي بحال بنيتي، ما نقدرش نحيدها، عزيزه عليا. دابا انا هذيك راه هي شي حاجة spéciale فيا، spéciale فيا، ما نقدرش. واخا عيطتني شي وحده قالت لي حاشاكم حاشاكم كتباني بحال الكلبة المسعوره، شكرا، كندير لك تحية dédicace من هنايا، شكرا شكرا بزاف، بارك الله فيك، خليني انا عاجبني راسي بحال هكا، شكرا بزاف، بارك الله فيك، لا يخطيك، الله يزيد من مثالك اختي، الله ينورك، شكرا. ولكن والله البنات كنهضر بحال هكا حيت vraiment عيانه، وحق الله العظيم تا عيانه. المهم غندخل في الموضوع اللي انا اصلا دايرة عليه الفيديو. حبيباتي، صديقاتي، غزالاتي، البيكيسات ديالي، كنشوف بزاف ديال البنات كيتصطنعوا، ما كيهضروش بطبيعتهم. ماشي بحال مثلا انا وفاء غنهضر انا كوفاء، ما غنهضرش كشخص اخر. مثلا انا شعيبيه غنهضر شعيبيه، انا شعيبيه، ماشي مثلا مع خطيبي ولا مع راجلي ولا. انا غندير لكم بحال سكيتش. الو حبيبه، oui ça va، بخير الحمد لله، كي دايرة نتايا؟ لاباس عليك؟ نعم ماما، شنو باغا؟ انا جاية، صبري انا جاية. لا هضري كيما كهضري هكا مع ماك، هضري مع خطيبك. استسمح على طبيعتك. تخيلي معايا دابا انت غتهضري مع خطيبك بحال هكا، يولفك بحال هكا، نهار غتزوجي انت وياه وغتباني هذيك الشعيبيه على حقيقتك معاه، غيتصدم فيك، حيت هو ما بغاش ديك شنو بغيتي، هو بغاك ولف على ديك وزاد بغاك وزاد طاح فيك ديك انا حبيبه كي دايرة الحمد لله. Non، علاش هضري معاه بحال هكاك؟ علاش؟ لا هضري انتيا، خليك على طبيعتك، خليك انتيا كشخص، كفدوى، كليلى، كخديجه، خليكم انتيا، ما تصطنعيش في هضرتك، حيت اقسم بالله تا ما انا تنقول كاين واحد النسبة في عدم النجاح العلاقة الزوجية ولا ديال الخطوب، يعني في فترة الخطوبة ولا هي هذه المرحلة هذه، هي ان ما كتهضريش انت على كطبيعتك. انا فيها شي défaut، عصبية مثلا، وتا كنجي حتى حدا خطيبي وما نبانش عصبيه، نهار اللي غنتعصب ما غيبغينيش. لا، غيبغيني كما انا، بحاجة الزوينة ديالي وبحاجة الخايبة ديالي. يبغيني انا، يبغي وفاء، ما يبغيش وجهي، ما يبغيش زيني، ما يبغيش، non، يبغيني انا، يبغي روحي، يبغي قلبي، يبغي طريقتي في الهضره، حيت الزين ما كيبقاش، ولا الجسد ما كيبقاش، لا، ولكن القلب تيبقى، الروح كتبقى، ال caractère كيبقى، ما كيتبدلش. علاش البنات خصنا نمثلوا؟ لا، ما نمثلوش. وتا الرجال فيهم هاد القضيه، انا ما كنقولش لا غير البنات، حتى الرجال فيهم هاد القضيه، تيمثلوا انهم oh sérieux وانهم معقولين، معقولين زعما، ما عندهمش مع داك الشيء وماشي زايغين. لا خويا، زايغ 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 بين زايغ، باش نهار الاول ما تصدمش فيك المراة كاينه ولا ما كايناش. انت هو زايغ كتجي حتى لحداه. كاين دوك الرجال كيكون مع خطيبته كيحضر هكا، عينو في الارض، ما يطلعش العين في البنت، واخا كيديرها مرة مرة بالجنب بحال هكا، وتا كتصدم السيدة مسكينه، كتلقاها اكبر زايغ على الكره الارضيه. لا خويا، خليها تبغيك كيف ما نتايا، خليك انت زايغ، تقبلك انت هكاك، تحاول تبدل فيك وانت تحاول تبدل من شخصيتك. صافي، بغيتي وحده، اخترتيها، تزوجتي بها، تبدل حيت بغيتيها هي. وكاين عاوتاني واحد الموضوع، عاوتاني واحد النقطه، بزاف د الحوايج يقول لك انا هاد القضية قلت لكم يبغيني كيف ما انا، انا نبغيه كيف ما هو، ولكن كاين شي حوايج ما نقدرش نستحملهم. مثلا يعني ان ختمت يوم مثلا ما كنبغيهاش في راجلي، كنحاول نبدلها فيه، ولا كان كيبغيني ما غيديرهاش، ولا كنت كنبغيه ما غنديرش ديك الحاجة اللي ما كتعجبوش. يعني كاين واحد المجهودات. يعني تخيلوا معايا وحده تفكيرها وواحد تفكيره، ونهار يتجمعوا في دار وحده، راه صعيب باش ان واحد يولف الاخر، الا مع الوقت والدوام وش الحوايج. فتوقعوا هذا الشيء البنات، توقعوه. صراحة هذا هو الموضوع، هادو هما النقاط اللي بالنسبة لي مهمين. كاين اهم bien sûr، ولكن المهم هاد الساعة هادو هما المهمين اللي كنت باغا نطرق لهم ونهضر عليهم. وبالنسبة للبنات اللي قالوا لي عاودي لينا كيفاش تلاقيتي انت وراجلك، تسناو الفيديو ان شاء الله. غنعاودها لكم انا وراجلي، نعاود لكم الفيديو انا وراجلي كيفاش تلاقينا، وغادي تشوفوا شوية ديال الهبال، غادي تشوفوا شوية ديال الهبال. ناري البنات، عرفتي كنهضر معكم بقمة عقلي. تخيلوا البنات ملي كتكونوا vraiment عيانين راه كتهضروا بواحد العقل فشكال. المهم البنات، كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم الصراحه، ونكون هاد النقط هادو تحاولوا ما تجاهلوهمش وما تستغرب ما تحقروش هاد النقاط. والله البنات حتى اساسيين، وحق الله العظيم. خليك كيف ما نتيا، خليك كيف ما انت، يبغي كيف ما نتيا، ما يبغيش ديك غير ما يبغيش فيك غير الحنانه ديالك، وما يبغيش فيك غير الانوثة ديالك، يبغي حتى الترجليت ديالك، يبغيك حتى القباحه ديالك، يبغيك كيف ما نتيا، كيف ما بغيتي تكوني يبغيك. تهلاو فراسكم البنات، والله حتى كنبغيكم بزاف، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم. Vraiment شجعتوني بزاف بديك التعاليق ديالكم، وكنحس براسي vraiment ان عندي واحد المسؤولية خصني نديرها وخصني نحط الفيديو. تخيلوا معايا اني نكون عيانه بحال هكا ونجي وندير فيديو ونهضر على النقط اللي انا بغيت نشاركها معاكم. راه الا راكم هنا، وحق الله العظيم الا راكم هنا، الا خطيكم.